بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. فقد تحدثنا في فيديو سابق عن الجامع الأزهر الشريف، وهذه الحلقة إن شاء الله تعالى نتحدث فيها عن جامعة الأزهر الشريف، النشأة والتطور. فجامعة الأزهر الشريف هي المؤسسة العلمية العالمية الأكبر في العالم الإسلامي. أيضا جامعة الأزهر الشريف من حيث القدم تعتبر الثانية على مستوى العالم بعد جامعة القرويين في مدينة فاس بالمغرب، لكن من حيث الانتشار والشهرة والأثر تأتي جامعة الأزهر الشريف في المقدمة. جامعة الأزهر نشأت في أحضان الأزهر الشريف الذي أسس في القرن الرابع الهجري، وبدأت الحلقات العلمية التي كانت هي نواة جامعة الأزهر الشريف من رحاب الأزهر الشريف في عام 365 هجرية، حيث بدأ هذه الدروس وهذه الحلقات القاضي أبو حنيفة ابن محمد القيرواني، قاضي الخليفة المعز لدين الله الفاطمي. ثم تعاقب أبنائه من بعده على هذا المنصب وهذه الحلقات، وكذلك غيره من العلماء. وفي عام 378 هجرية بدأ التنظيم من قبل الدولة المصرية آنذاك لهذه الحلقات العلمية وهذه الدروس. ففي هذا التاريخ تم تعيين 35 عالما ليقوموا بإلقاء المحاضرات في داخل الجامع الأزهر الشريف في صورة الحلقات حول الأعمدة. وبدأت المرتبات أيضا من قبل الدولة لهؤلاء العلماء، وتم إنشاء السكنة لهؤلاء العلماء في رحاب الأزهر الشريف. هذا كان في العصر الفاطمي. فلما جاء العصر الأيوبي أغلق صلاح الدين الأيوبي الجامع الأزهر، لأنه كان يخالف مذهب الخلافة العباسية السني آنذاك، واستعاض عنه بإنشاء المدارس، حيث أنشأ 26 مدرسة في أنحاء القاهرة وأنحاء مدن مصر كلها لتقوم بنشر العلم، استعاضة عن إغلاق الأزهر الشريف. فلما جاء العصر المملوكي الذي يعتبر العصر الذهبي في كل شيء بالنسبة للأزهر الشريف، تم إعادة فتح الجامع الأزهر مرة أخرى في عهد الظاهر بيبرس البندقداري في عام 1266 هجرية، واستؤنفت الحلقات العلمية في داخل الأزهر الشريف. ظل الأمر هكذا حتى جاء محمد علي واستقرت له الأمور، وأخذ في إرسال البعثات، حيث أنه أراد أن يستفيد من الدول الغربية من حيث اللغة ومن حيث العلوم الأخرى ومن حيث الترجمة. فأرسل البعثات من الأزهر الشريف التي ذهبت إلى هناك وعادت تعرف اللغة وتترجم من الفرنسية ومن الإيطالية ومن الروسية كل هذه العلوم إلى جامعة الأزهر الشريف. أما عن نظام التعليم في الأزهر في القرن التاسع عشر، فكان أحد نظامين. النظام الأول هو نظام الاختيار، ومعنى الاختيار كان الطالب يختار أستاذه ويختار كتابا يدرسه على أستاذه، وبعدما يتقن الطالب هذا الكتاب في أحد العلوم المختلفة كان الأستاذ يعطيه إجازة. هذه الإجازة أنه درس هذا الكتاب على يديه وأتقنه، وأصبح هذا الطالب مؤهلا لأن يكون أستاذا في هذا الكتاب. وبهذه الإجازة كان يمكن لهذا المجاز أن يقوم بالتدريس في مدارس خارج الأزهر الشريف، أو يقوم بالإمامة في المساجد، أو أن يكون مدرسا حتى في داخل الأزهر الشريف. أما النظام الثاني التعليمي فكان يعتبر نظام التعليم الحديث، وبدأ هذا النظام بإنشاء القوانين لهذا النظام الجديد في جامعة الأزهر، وبدأ منذ عام 1872، حيث في هذا العام
سن قانون لتحديد المواد التي تدرس في الجامع الأزهر الشريف، وأيضا الدرجة العلمية التي تمنح للعالم. ثم بعد ذلك بقليل وتحديدا في عام 1885 سن قانون آخر لتطوير التعليم في الأزهر، وكان هذا القانون ينصب على أمرين اثنين. الأمر الأول المعايير التي يجب توافرها في عالم الأزهر. الأمر الثاني العلوم التي ينبغي على عالم الأزهر أن يتعلمها وأن يتقنها، وقد حددها القانون آنذاك بأن يتقن هذا المتعلم 11 فنا من العلوم، وبعد إتقانها يقوم بدخول اختبار على يد 6 علماء من الأزهر يترأسهم شيخ الأزهر، فإذا ما اجتاز الاختبار هذا في هذه اللجنة يكون مؤهلا للتعليم في أي مكان في داخل الأزهر أو في خارجه. ومع بداية القرن العشرين وتحديدا في عام 1908 سن قانون آخر على أساسه أنشئ المجلس الأعلى للأزهر، والذي كان يتكون من مفتي الديار المصرية وكذلك شيوخ المذاهب الأربعة واثنين من الموظفين. وبدأ من هذا القانون 1908 عملية تقسيم الدراسة في جامعة الأزهر، فقسمت إلى 3 مراحل. المرحلة الأولى تسمى أولية 4 أعوام، المرحلة الثانية ثانوية 4 أعوام، المرحلة الثالثة عالية وهي 4 أعوام. فيصير مجموع الدراسة في هذه المرحلة أو في هذه المراحل كلها 12 عاما. ثم بعد ذلك جاء قانون عام 1911، وهذا القانون كان تنظيمي في الهيكل الإداري، حيث تم تجديد اختصاصات شيخ الأزهر وكذلك إنشاء مجلس الأعلى للأزهر وهيئة كبار العلماء. وبإنشاء هذا القانون ذاع صيت الأزهر ونظمت الدراسة فيه، وأقبل المصريون على التعليم في هذه المؤسسة العريقة. لكن النقلة الأكثر والأكبر كانت في عهد الملك فؤاد الأول في عام 1930 من الهجرة، حيث صدر القانون رقم 49 لعام 1930. وهذا القانون قسم الدراسة في جامعة الأزهر إلى 4 مراحل. المرحلة الأولى تسمى ابتدائية وكانت لمدة 4 أعوام، المرحلة الثانية تسمى ثانوية لمدة 5 أعوام، المرحلة الثالثة عالية وهي لمدة 4 أعوام، ثم المرحلة الرابعة وتسمى تخصص مهني وتخصص مادة في 7 أعوام. فيصير مجموع سنوات الدراسة في الأزهر 20 عاما للمتعلم حتى يخرج منها بدرجة العالمية مع درجة الأستاذ. ودرجة الأستاذ هذه هي التي تعادل في عصرنا الحديث الفول بروفيسور. بعد ذلك جاء قانون تطوير الأزهر، وهو المعروف بقانون 103 لعام 1961 في عهد الرئيس جمال عبد الناصر، حيث إنه في هذا القانون يعتبر كان النقلة النوعية التي من خلالها استقلت جامعة الأزهر كهيئة من هيئات الأزهر الشريف. فالأزهر الشريف يضم هيئات متعددة، منها جامعة الأزهر ودار الإفتاء المصرية وهيئة كبار العلماء ومجمع البحوث وهكذا. منذ إنشاء هذا القانون 103 لعام 1961 أصبحت جامعة الأزهر هيئة مستقلة من هيئات الأزهر الشريف. وأيضا طبقا لهذا القانون أدخلت العلوم الحديثة في الأزهر الشريف مثل العلوم العملية والعلوم النظرية الأخرى. فبالإضافة إلى إنشاء الكليات الأساسية الأولى طبقا لقانون 1930 وهي كلية الشريعة والقانون وأصول الدين، ولاحقا عام 1933 كلية اللغة العربية،
بعد ذلك في قانون 1961 توسعت جامعة الأزهر في إنشاء الكليات وإدخال التخصصات العلمية الحديثة. بالإضافة إلى التخصصات الشرعية كانت هناك أيضا يوجد في جامعة الأزهر تخصص الطب البشري وتخصص طب الأسنان، وكذلك تخصص الهندسة وتخصص التكنولوجيا وكذلك العلوم وكذلك الزراعة والتربية واللغات والترجمة بمختلف لغات العالم. كل هذا موجود في داخل كليات جامعة الأزهر التي وصلت تقريبا إلى 64 كلية على مستوى جمهورية مصر العربية في كل هذه التخصصات. يترأس جامعة الأزهر الشريف هذه المنارة الشامخة الآن سعادة الأستاذ الدكتور محمد حسين المحرصاوي حفظه الله تعالى. هذا باختصار جامعة الأزهر، النشأة والتطور عبر العصور حتى وقتنا هذا بإيجاز. أما عن طريقة الالتحاق بجامعة الأزهر للطلاب من خارج جمهورية مصر العربية، فهذا إن شاء الله تعالى نخصص له الفيديو اللاحق، فانتظرونا ونراكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.